وصدق ذول الناس الحشرات اللي ظلوا يعلقون مدري شلون او قاموا ينشرون، هم صفحاتهم ما بيهم ولا نفر، نفر ماكو والله، وقاعدين يطشون براس العالم. بس انتو ايش عليكم؟ هو عرسكم، صير عود مرتب بعرسك. واحد عرسه يريد يرقص، يريد يقمز على ال music، يريد يفرح، انتو ايش دخلكم؟ والله العظيم احنا ناس نريد نتونس. هم العلم باعراسهم يسوون اكثر من هيجي، بس لين ما ينشرن. اي بس ما ينشرن. ما ينشرن، فقاموا يحجون. والله انا شايفه عفواً. كوم اعراس يتونسون ويرقصون، الدنيا يحرقوها، حتى على ال music يصعدون. يلا عرسه عرسه. وثاني شيء ليش ما افرح؟ اخذت شخص احبه، يعني كلش عادي طبيعي، ونريد نتونس. وثاني شيء اذا تكتبون شنو بامريكا؟ طبعا. ليش دقيقه، شنو امريكا شنو احسن يفرق؟ منا؟ شنو يفرق يعني؟ احنا ناس دا نفرح وهم دا يفرحون، نفرح وهم دا يفرحون، يعني عادي. ايش عليكم انتم؟ والله ما تشوفون ما يصير اكو ناس براسها خير، والله ما يصيرون براسهم خير لان ملتهين بغيرهم، يعني ما يصيرون، يبقون هيج هيج حشرة تبخ عليهم بخاخ.